انزل تحت شويه كده، انزل تحت. ايوه ايوه. يا سلام. الله اقول يا حماسه بيه، هو الراجل بتاع الالمظه ما كلمكش؟ والله يا حرش افندي انا في انتظار مكالمه منه. خير خير يا حماسه بيه. في مكالمة علشانك يا حماسة بيه. ايه ده بجد؟ ده مين اللي بيلن ده؟ الراجل اللي هيشتري منك الألمظة يا حماسة بيه. يا نهار ابيض، انت سمعت يالا حوار الالمظه اللي بيتكلموا فيه ده؟ ده الواد حماسه والحرش دولت معاهم صفقه لا يمكن نفوتها. يلا بينا نروح نتصرف في الالمظه دي ونجيبها بسرعه. ايه ده بجد؟ يا فرج الله، هات التليفون جاي. ايه يا باشا؟ قال لك ايه؟ عملت ايه؟ قول لي هنروح فين؟ هنيجي منين؟ يا عم حرص اصبر بقى يا عم، وانا لسه سلمت الراجل ولا عملت حاجه؟ ايوه باشا معاك. العنوان بتاعك فين بقى؟ فلوسنا بتجري على المادة، جذب الصحاب المصالح مضطرات الصلح. عرفته ماشي هديلك على هنات ان شاء الله. ماشي سلام يا باشا سلام. ها قول لي هنروح فين؟ فين المكان؟ قول لي على العنوان. استنى يا عم انا عرفت اهو. بص بيقول لك بقى هتروح فين؟ فلوسنا بتجري على المادة، جذب الصحاب. عرفت. يلا بينا يا عم يلا امسي. طب يا حبايب قلبي قبل ما نمسي بقى، اللي اتفرج على الفيديو لحد دلوقتي ولسه ما عملش لايك انزل بقى دلوقتي اعمل لايك واشترك في القناه عايزين نوصل الفيديو ده لاعلى عدد من اللايكات. يا حبايب قلبي يلا سلام. يا نهار اسود، ده عايزين ياخدوا الالمظه بتاع الواد حماسه والحرش. انا لازم احذرهم بسرعه. عارف بس راحوا فين العيال دي؟ ايه ده؟ ازيكم يا رجاله عاملين ايه؟ يا رجاله انتوا معايا ولا مع الاسف؟ انت تعرف الاشكال دي يا محمد؟ يا عم انا اعرف اشكال مين بس يا عم؟ يا ده اشكال دي حد يتعرف عليها؟ عايز ايه؟ انا غلس انت؟ غلس ايه يا عم؟ وانا عاوز منك ايه يا عم انت وهو؟ لما يلا وامشي بقى بلاش قرف بقى. ماشي يا زمان انت وهو، انا ماشي بقى عشان شكل دمي بقى تقيل قوي. يلا يا عم وسلام. يلا بينا يا عم عبده بقى نمشي من هنا عشان نلحق الحجز بقى نجهز الادوات. بسرعه يلا. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة. العيال كلها بقت بتاكل كوكو ضعيف ولا إيه؟ يا رب ما يكونوا شافوك. ايه ده؟ انت سمعت الصوت اللي انا سمعته ده يا حلس؟ ايوه انا سمعته بس حاسس ان في حاجه. طب بقول لك ايه، انا في حاجه في دماغي. يلا بينا تعالى ورايا. بس خلينا هنا بقى يا حلس عشان نشوف مين اللي بيلعبنا ده. ماشي يا حماسه. ايه ده؟ هم راحوا فين؟ يلا بينا نروح وراهم بسرعه. يا نهار ابيض، هم العيال دول فين؟ اوعى تقول لي ان هم هربوا. احنا لازم نجيب الالمظه اللي معاهم دي. يلا بينا بسرعه نروح وراهم. يا نهار اسود يا حلس، انت سمعت اللي انا سمعته؟ دول عايزين مننا الالموزه واحنا مش هنسمح لهم بكده يا حماسه. يلا بينا نروح للراجل يشيلها مننا قبل ما ياخدوها. يلا بينا بسرعه. العيال دول راحوا فين بس؟ ولا حاجة. يا نهار ابيض. لا الواحد تعب. طب والعيال دول يا ترى هوصل لهم ازاي؟ ده زي ما يكون الارض اتشقت وبلعتهم. يا نهار ابيض، ده انا غبي. ده انا كنت واقف مع اخواتهم محمد وعبده. يا نهار ابيض، انا هوصل لهم ازاي دلوقتي؟ ولا ادور عليهم ولا على اخواتهم دول؟ يا بطني. لا الواحد جعان بصراحه. لازم يروح يظبط المعده الاول وبعد كده يبقى يرجع يشوف حوار الحماصه ولا الحته. بقول لك ايه يا عم حماسه، هو اخر ليه كده علينا؟ مع نفسي بس واخر. ايه ده؟ ده هناك اهو. ايوه هو. ها باسا خير، فلوسك جاهزه بقى ولا هتتعبنا معاك؟ فلوسي جاهزه معايا كاش والشنطه ايه؟ امال انتوا الالماظه بتاعتكم فين؟
احنا يا باشا مصيتنا جاهزه، انجز طلعوا لها حماصه. بس يا حلس ماشي. الألمظة هي يا باشا اتفضل. بقى كده يا عم حماصه لما نكشف عليها. ايه ده؟ الألماظة دي نادرة جدا. خدوا يا عم حماصة فلوسكم ايه؟ يلا سلام بقى. افتح يا حماصه. ازاي دي؟ احنا بقينا اغنياء يا حلس. الله ينور. خلاص كده يا باشا، فلوسك انت خدتها والارض خلاص كده بقت بتاعتي. خلاص تمام، الواد عدي الفلوس ولقاها مظبوطه. مبروك عليك الارض. الله يبارك فيك، سلام عليكم. بقول له ده لا حلس، انا محتاج فلوس بصراحه كده عشان انا ما معيش فلوس. انا فلوسي خلصت انا كمان. يا نهار ابيض، طب وهنعمل ايه كده؟ عايزين نروح نجيب الفلوس من الشنطه. تصدق يا حلس عندك حق. طب انت هتجيبها منين يا حماصه؟ عشان انت شايلها في مكان بعيد. يعني هو مش بعيد قوي يعني يا حلس. يعني ايه مش بعيد قوي؟ يعني عند الصدى اللي هناك دي. طب يلا يلا، عشان انا في حته ارض عايز اشتريها واوزع فيها ملوخيه. طب يلا بينا. بقول لك يا حلس، ايه؟ هي دي الصدى اللي انا دفنت تحتها الصنطه. طب يلا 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 بينا يا عم نفتح. حماصه حماصه. في يا حلس. ايه ده؟ احنا اللي عمل فينا كده؟ يا نهار اسود، ده الصنطه اتسرقت يالا.